يحمل رقم 7. عبد الله خلف من العراق. يا اهلا وسهلا بك، تفضل في الانتظار. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شنو اسمك؟ عبد الله خلف. عبد الله خلف من وين؟ من العراق. من وين من العراق؟ من البصرة. يا اهلا وسهلا، شو مهين اليوم؟ محمد سالم. شنو محمد سالم يا اغنية؟ مزة مصرية. مزة مصرية. تفضل سمعنا. عشق عان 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 دي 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 عان عان عان. ترس ترس، تتبع الراب تتبع الراب، ترى عندك انت كاف كاف. سكت. شنو هاي الاغنية؟ محمد سالم. محمد سالم يغني هاي الاغنية؟ هو هذا محمد سالم؟ محمد سالم مطرب. مطرب هذا؟ إيه. متأكد انت مطرب هذا؟ إيه. يغني هيك اغنية؟ إيه. تفضل طبعا. شنو كيفك يطلع برا؟ ما يعرف يغني. شنو عاد؟ حلو صوتي، حلو صوتي. انا ما قلت بس عان. وشنو الفرق بعد انت قلت عاد معناته قلت ديدي. تفضل اطلع برا. لا ما يطلع برا، حلو صوتي. عاد حلو صوت. احمد والدي فاصل شتي. ما يعرف. استاذ بس سلمى عف لا. تفضل سمعنا غير. الله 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 لك الله. اكو واحد طايح قدامك ويقول الله الله ايش فيك؟ ايش مالك انت؟ ما حد طايح تصدق. شنو الله الله؟ يا الاغنية؟ اثنين. اغني لنا اغنية حلوة تكون نسمعها يعني نفتهمها، مو هاي الاغاني. تعال غني نجيبها. هاي اغنية محمد سالم. محمد سالم هذا مطرب؟ متأكد انت مطرب؟ متأكد. هاي وغنى هاي الاغاني؟ إيه. واكو عالم السمعة؟ سمعوا. وانت السمعة ها؟ انا سمعوا. يلا برا ما دام تسمع. هي شنو هي مرة ثانية يطلع برا؟ بس شنو مو اغاني، هاي مو اغاني. لا اغاني حلوة عجبني صوتي. انت مقتنع بمقتنع بالجدعان والله الله الله. انا حسب ما لك واحد طايح هنا. احمد والدي خلي يغني هاي اخير مرة، ما هاي يطلع برا. ثم هذا رايكم يعني؟ هذا حلو. نعطيه فرصة اخيرة؟ اخير فرصة. يلا بس لا ديد ولا الله الله، غني اغنية حلوة احمد والديك، يعني انت شكلك حلو يعني بين عليك فنان، ليش تغني هاي الاغاني الموضوع؟ تفضل. انام ما يجيني النوم. الله. ومن السهر والسهر. حلو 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 هاي الاغاني. وش خلقي ويا خلق الليل. جميل. وعاين للفجر ما. جميل جميل الله. شلون انا بهالحال؟ حلو. شلون عافية عليك يا مبدع. عافية عافية. هاي الاغاني يا عبد الله، هاي الاغاني هسه طلع صوتك هنا اداءك حلو، مو جاي جديد. انا انصحك تبتعد عن هاي الاغاني وتبتعد عن هاي المطربين اللي يغنون هاي الاغاني مال العان ما ادري شنو، ترى هاي ما توصلك النتيجة. انت شنو تصويتكم؟ والله صوتي حلو جميل، انا اقول علي نعم. وانت؟ عاجبنا صوته، نعم نعم. اكيد نعم. مبروك عليك، انتقلت ويانا الى المرحلة المقبلة، تفضل. شكرا. يحمل رقم 8. قيصر الرومي من العراق. اهلا وسهلا بك، تفضل لجنة الكبار. شكرا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شنو اسمك؟ قيصر الرومي من العراق. حياك الله، ايش قد عمرك؟ 25. من وين من العراق؟ من بغداد. حياك الله، شنو هي اليوم شو راح تسمعنا؟ استاذ اغنية حمامة. حمامة؟ نعم استاذ. شنو مطيرتي مطرب انت؟ شنو مطيرتي استاذ؟ شنو حمامة هاي هدية فحل؟ لا استاذ والله ما معلوم لحد الان، ما عرفنا نثية وفحل. محيرة يعني. محيرة شغلة. نعم. نعم. خلينا نسمع الاغنية ونعرفها من الاغنية، نعرفها لو نثية لو فحل. تفضل غني. هذا الاستاذ. اويلي اويلي اوف واويلا. الله حلو حلو حلو. جميل جميل. اقول وقد ناحت في قربي حمامة. حلو. أيا جارة لو تشعري. الله الله يا مبدع يا بطل. تصويتكم؟ اكيد نعم. تصويتك؟ تصويتك؟ اكيد نعم، بس استاذ قبل لا يطلع اطلب من عنده اغنية العندليب الاسمر للفنان حسن العراقي. اي من حقك اطلب. تعال من السفر كاف من الفراق. الله الله جميل. قلت يومين يومين لكن صار سنين. حلو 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 جميل. شنو استاذ؟ ها شنو شبيك؟ نعم نعم نعم. شبيك؟ شنو نعم؟ انت شو افتهمت؟ شو سمعت؟ لا استاذ شوي سلمني الصوت. سلمت. نعم أستاذ. اقعد اقعد عمي. اغسل وجهك شيش مالك تنام عمي زلمه. ما يصير هيك هاي. زحمه فشلت يصير. ويا الولد. شلون يعني تسوي عشاء استاذ؟ لا على عشان صدقني. والله العظيم ما يصير هيك يعني انا اغني وهو نايم. هذا شويه من يقعد من النوم يقول نعم. من يسمع العندليب حتى من العراقي شوي انا احس. شفتها انت صار غنيت انا انت شفتها من اي صدق انت شفتها وتشغلنا والله. حلو صوته. الاغنيه الثانيه. ما ادري استاذ. ما تدري؟ تعطيها نوم حقك اذا ما تدري. لا، صراحة. فشلت ويا زلمه. ترى اعرف استاذ. ولا ما عندي حكي بس. ذيك المره حسبت عليك هسه علي من احسبها. احسبها على بعض. احسبها عليه. على احمد. والله ما يستاهل حسبه هذا شوفه. ما يستاهل. يلا يلا ما يستاهل حسبه. يلا كافي. يلا تفضل. يلا، تفضل. فزت. يلا اطلع. بس شفنا شر. رحم الله والديكم. مو مرة رايبين. السابق اللي يحمل رقم 9. احمد ناظم من الشبايش. اهلا وسهلا بك، تفضل. زاد فضلك يا غاطي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. احمد ناظم من الشبايش، العمر 25 سنه. حياك الله لبيك. لبيك استاذ. حياك الله شلونك؟ حياك الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. زين. والله على الله. شنو وين ما وين والله في البرنامج وبالدوام بالبيت وين ما تريدني تعال تفضل استريح. ليش ما بين عليك تريد تسولف؟ استريح استريح. قم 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 قم. الله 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 الله. جاي شلونك؟ شو اخبارك؟ وين ما وين قاعد في واحده طشرت الاقلام والاوراق والبيبسي. صدق كذي ايش بيك انت يا اخي؟ شلون هيك استاذ تفشلني؟ شنو وين ما وين؟ تفضل شنو شنو هي اليوم؟ خلص معك برا. اغنية عباد العماري. حلو حلو عباد العماري يا اغنية مني. اسمر 500. حلو نسمع. اسمر 500. الله الله عليك الله. يفجر البرنامج يفجر البرنامج يفجر البرنامج. مجال ايش بيك؟ سمعك مش هيبه شو تقول انا علي؟ ابو مش هيبه هسه تفتخر بيك وبغناك وبصوتك الحلو. قم قم قم. تجار صار؟ مو فجار، لا مو فجار، لا. عينه صديقتي. ماكو شيء ماكو شيء. عدل لبسها عدل. هيك قالوا حياك الله احمد. ما قدرت اخذ روحي، ما قدرت هاي مو بيدي. لان صوتك حلو. صوتي حلو. كمل، كمل. حلوه كمل. اسمر 500. الله، الله. وبعين الكحيل ذواب ضامري شرب مي ناظري وخلاني الحين اسمر 500. كل بشار. كمل كمل كمل. ابويا طلعها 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 البحر طلعها البحر. اسمر. والآن سوف نعلن عن حامل لقب برنامج خرف هايدن، فليتفضل الثلاث الذهبي عبد الله خلف من البصرة. فليتفضل قيصر رومي من بغداد. وليتفضل أحمد كاظم من الشبايش. والآن لك الكلمة للأستاذ داود. شكرا لزميلي احمد عماد. والله اعطيت وعد لام شيبه اخذها. وعدت ام شيبه تاخذها اخذها. اي هاي شيبه طبعا. وعد لا قالك شيبه تاخذ. احنا نغني احنا ناخذه. شلونكم معنوياتكم صحتكم؟ الله يحفظك استاذ. الله يعزك. طريق السفر ما اثر عليكم ما تعبتوا؟ والله تعبنا استاذ تعبنا. تعبتوا. طريق متعب. حياكم الله. لا ان شاء الله ماكو تعب. لا تعب ولا شيء. الان سوف نعلن عن بطل خرب ايدل لعام 2017 الفايز من اخرهم شويه لو لا على هاي السوالف. هسه انت اسمك احمد بس اعطينا مجال نكمل. قيصر الرومي اعطينا مجال. استاذ اعطيك انا بكل المجال استاذ. نتكلم استاذ. بس شوي خلينا نحكي هذا كله اللقب الي. الان سوف نعلن. اللقب سوف نعلن. احد مش حيبه. وعسل مش هيبه. نعم. سوف نعلن. استاذ لا يلا تاثر بيك بشيء. انا شوي بدي اخذكم. لا تاثر بيك شيء. بدي شوي اخليكم قلقين. يلا استاذ. بطل عرب خرب ايدل لعام 2017 هو المتسابق احمد ناظم من الجلايش. أسمر 5 ميل وأسمر 5 ميل وبطر على الكحيل.